معليش دقيقة. الضحية. عندي طوموبيل، شوف ما حبش دير les contacts. كان رجلا طيبا قبل أن تناديه ياسمين. Truc parce que علاش؟ من قبل وانا دخان، من قبل وانا نسمع، من قبل وانا نسمع. قولبت. ركب جمهوري، اصبر، اسمح لي، على بالي بلي راك مش ركب. اسمح لي والله غير طردي. منين كنت؟ ماشي من قلت لي واه راه راجل. يستاهل. لا هنا الداخل راهي تكروشالي تبلا ربي ولا الباطل. عجبه الحال مسكين. اسمك؟ الغالي. اسمك؟ الغالي. الغالي، الله يبارك. انا نسرين. جاو خاوتها باصة. اشوف واش ندير معاها، واش ندير معاها، جيبها جيبها جيبها، واش ندير معاها؟ مين ديتها؟ شكون هذايا؟ شكون هذا نهضر معاك؟ شكون هذا؟ mécanicien هذايا. ماشي mécanicien، قدام ماشي. هو ميكانيكي بس بيها. معاها لداخل. غني. بغات قالت لي شوف لي la mécanique، ما عرفتش. ما ميكاني. اصحاب بينا. تهضر معايا بهاد la façon. وشنو؟ واش ندير مع طفله اختنا؟ كيما معاها طلقني منه. انا نهضر معاك، شوف. هضر معايا normal. احكي احكي احكي، واش كاين بيناتكم؟ احكي. شوف la mécanique ما عرفتش وصاي. بلعي فمك، بلعي فمك. ما عرفتش la mécanique وصاي. قالت لي شوف لي la mécanique، ما عرفتش صح. ما فيها والو. هذا ما فيها والو، قاعد لما اختنا ما فيها والو. كيف دايرني نقول لك هذا وين كنت مع اختك، مع اختك ولا ما شو، ما قلت لها خاطيني la mécanique. شي تبادل كبيرة فيهم. عباك راك تكرر. شو راك ديري يا ابراهيم؟ بالعقل يا اخو، بزاف عليك الحبس يا اخو، بزاف عليك الحبس يا اخو. troisième fois دخلتي الحبس ياك، راك حترجعي للحبس هكذا يا ابراهيم، يا ابراهيم بالعقل. اسمع يا اخو، نفتحلهم يا اخو. ابو انت ما يروحش من يديها. لا جوز. حلو. يديها. يا اخو شوف، دير عفسه شابه، نفتح لك دوكا، حق ربي نفتح لك دوكا وروح، ربي يسهل عليك، ربي عليه، ربي يسهل عليك. مريقه على المطفله يا اخو، نفتح لك دوكا وروح، روح ديها ولا خليها، ربي يسهل عليك يا اخو. انا نهضر معاك، انا نهضر معاك. مزاقه انتم عندكم normal، هذه الطفلة قاعدة برا هاربه من trois jours. عندك trois jours ما صحتهاش كاع عندك. لقيت حسيتها عندك يا اخو. هذا ما يهضرش، هذا عقول ما يهضر ما يسمع، هذا خوها الكبير هذا معاه واقد واقد، ما يهضر ما يسمع هذا. لا راك retard، تروح direct. واقف راح قالت لي شوف قلت لها la mécanique. انت mécanicien؟ ماشي mécanicien انا ابراهيم. وشنو انت؟ طبيب؟ ما تحرش بيا، كيف طبيب تخلط الطوموبيل؟ يا اخو ارفد يدك نطلع الفاتحة وروح داركم يا اخو. وين راك رايح دوكا؟ طاكسيات. راك رايح دار المسغانه؟ كنت دايها معاك؟ دوكا بانت لك على الطاكسي، تسمى دوك باش بانت لك على الطاكسي. لا قال لي نتلاقاو ولا هنا، قلت له انا نجيب طوموبيل، قلت له نديك حتى المستغانم، هو قال لي سبحان الله وبحمده. هاي تشم دوك المستغانم، ارو يركب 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 يركب، ها يركب. هاي ندو المستغانم، دا هاي ندو دوك شوف مستغانم كيفاش داير. بارك الله فيكم، وتعرفوا تلعبوا غاية، تقصروا غاية غاية، وصحة فطوركم وصحة رمضانكم، وبارك الله فيكم. بارك الله فيك. صحيت خويا، امين، صحيت، بارك الله فيك تاتين، صحيت.